السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. النهاردة هعمل معاكم بيتزا بالفراخ الشاورما. ده صدر فراخ عندي، أنا حطاه في التلاجة وغسلاه طبعا. هو متلج يعني، مفكك حاجة بسيطة جدا عشان يتقطع معايا بسهولة، يبقى أحسن ليكي وما يعورش ايدك وتعرفي تقطعي شرايح لما يكون متلج. هنا كده انا هقطعه مكعبات، مش هقطعه شرايح طويله عشان مكعبات صغيره عشان تبقى باينه في البيتزا. ولو انت الفراخ برضك بتعمليها بانيه شرايح بتبقى اسهل ليكي وهي متلجه. زي ما انتم شايفين كده انا بقطعها مكعبات. وعاوز اشكر كل اللي اشترك عندي في قناتي وبيعلق لي تعليق حلو، الف شكر ليهم، انا بتبسط جدا جدا. وربنا يبسطكم زي ما بتبسطوني بالتعليقات الحلوه اللي انتوا بتكتبوها لي. ولو عجبك فيديو ليا يا ريت تشيريه بين اصحابك واصدقائك على الفيس او على الواتس، فضلا وليس امرا. واحنا بنشتغل كده ما ننساش نصلي على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. طول ما انت بتشتغلي بسم الله ما شاء الله الحاجه بتبقى ربنا يبارك فيها. ولو انت عامله عزومه الحاجه بتبقى معاكي كتير وزياده وبتفيد وبتبقى جميله جدا. انا مجرباها كتير، تصلي على النبي وتستغفري وكده. كده انا قطعت معاكم هنا الفراخ اهيت مكعبات زي ما انا قلت لكم. وبعد كده هحطها في التتبيله بتاعتها. هنا جايبه علبه زبادي، وهنا بهارات اللي هي الشاورما الجاهزه بتاعت فاين فوز. وهحط الزبدية وهنا وعليها 3 معالق زيت، وعليها عصرة ليمونة ومعلقتين خل. هنا زي ما انتوا شايفين وانا بفرغ الزيت على الزبادي، واحط حوالي معلقتين خل. وهنا البهارات الجاهزة اللي هي بتاعت فاين فوز او كنور. واحط عصرة ليمونة ونطرة فلفل اسمر، هي بيبقى فيها فلفل اسمر بس انا بحب ازود الفلفل الاسمر شوية. هقلبها كويس جدا الخليط مع بعضه. وبعد كده احط الفراخ. العلبة بتاعت تبروية دي مفيدة ان انت بتقفلي الغطا بتاعها محكمة. بعد ما بقلبها بالمعلقة كده برجعها كام رجة كده، بقفل الغطا وارجعها كام رجة واحطها في التلاجة. ده انا كنت عاملاها من بالليل للصبح. هنا كده الطماطم دي صلصة الطماطم، عبارة عن كيلو طماطم وعليهم بصلاية كبيرة وثلاث فصوص توم وربع كوباية مية. احطهم على النار لحد ما يستووا، بعد كده اضربهم في الخلاط بعد ما تهدى. هنا كده انا هقطع معاكم البصل والفلفل، فلفل اخضر وفلفل احمر وفلفل اصفر. الانواع الفلفل المختلفه ديت بتقوي المناعه، وفي نفس الوقت بيبقى لها طعم حلو وشكل حلو في البيتزا. الفلفل هقطعه شرايح زي البصل كده بتاع الكشري. هنا انا حاطه بصلتين متوسطين، عاوزه ازود البصل براحتك. هنا انا عامل من صدر فرخه واحد شاورما بيتزا كبيره. البيتزا دي لو بتجيبها من المحلات هتبقى غاليه جدا، وعمرها ما تبقى بالنظافه اللي انت عاملاها بايدك، ومتاكده انت غاسله الفراخ مره واتنين، غاسله الفلفل، غاسله البصل، غاسله الحاجه اللي بتقطع عليها. هنا كده انا قطعت الفلفل الاصفر زي ما انتم شايفين، وهقطع الفلفل الاحمر معاك والاخضر. لو لسه معايا لحد دلوقتي ما تنسيش بلايك واشتراك وتفعيل الجرس فضلا وليس امرا. هنا ده فلفل اخضر اهوت قطعته خلاص، وقطعت الاحمر كمان. وهنا هقطع طماطمتين. لو انت بتعمليها في البيتزا من غير شاورما بتشيلي اللحم بس، يعني بتقطعي الطماطم 4 وبتطلعي اللي هي البذر اللي جواها ده، وتاخدي اللحم بس اللي بره عشان تعملي بيه البيتزا. لو انا عشان بعملها شاورما سبت البذر معاها عادي. هنا كده انا بوريكم البصل قطعته والفلفل والاحمر والاخضر والاصفر والطماطم. هنا جبت طاسه على النار، حطيت فيها معلقتين زيت سخنهم زي ما انتم شايفين اهوت. دخل الزيت ده طلع بخار اول ما انا حطيت الفراخ عشان تاخد صدمه الفراخ ما تطلعش ميه كتير. هقلبها شويه لحد ما تستوي، وبعد كده احط عليها النار، وبعد كده احط عليها البصل. ولادي ما بيحبوش البصل قوي، يعني ما بيحبوش البصل باين في الاكل، فانا بحب اتبله مع الفراخ في النص كده عشان ما يبقاش مقرقش. هنا هسيب الفراخ تستوي اهي على نار عاليه عشان ما تنزلش ميه كتير. زي ما انتم شايفين انا بوريها لكم مع البصل دبل شويه.
هجيب بقى الفلفل خلاص كده استوت، الفلفل الاحمر والاخضر والاصفر، واقلبهم مع بعض واحطهم على بعض واقلبهم تقلبتين، كل ده على نار عاليه عشان ايه الفراخ ما تنزلش ميه معاكي. كده انا بوريكم ان الفراخ استوت اهيت، وحتى اوريها لكم بمعلقه ان الفراخ استوت مستويه خلاص اهيت. انا اطفي النار عليها كده. هنا ده نص كيلو دقيق، عليه معلقتين لبن بودر كبار، عليه معلقه سكر كبيره، عليه معلقه خميره كبيره، عليه 3 معالق زيت، عليه ربع معلقه ملح، عليه معلقه زعتر صغيره وبيضه وخل. وهنا ده لبن رايب، ممكن تعجنيها بميه دافيه او لبن رايب. هنا كده انا هحط المواد الجافه على الدقيق واقلبهم. الزعتر بيعمل ريحه جميله جدا في البيتزا، جربيه هتلاقي ريحه البيتزا قلبة الدنيا عندك، وريحتها جميله جدا وطعمها جميل جدا. انا بحط المواد الجافه اهي قلبتها، وبعد كده احط الزيت وهحط بقى في العجان. هنا كده انا حطيت معلقه الخل كبيره زي ما انتم شايفين والبيضه، واشغل العجان يضربوا مع بعض، واحط اللبن البودر، اللبن قصدي الرايب معلش. هنا كده اللبن الرايب اهوت، انا بحط لحد ما اشوف العجين محتاج ميه ولا لا، لحد ما هي كده خلاص. انا ما حطيتش ميه تاني، سبتها تتعجن مع نفسها لمده ربع ساعه، وبلمها من الجنوب زي ما انتم شايفين اهيت، يبقى فيها مطه كده حلوه. واسيبها احطها في بوله واحطها تخمر. هنا جبت بوله وحطيت فيها معلقه زيت وفرشه سيليكون كده، وهعملها من الجنوب كلها واسيبها لمده ساعه تخمر. هنا كده كانت خلاص هي خمرت. جبت صينيه وحطيت فيها معلقه زيت بردك، حاجه بسيطه دي. ممكن هنا بوريكم ان العجينه خمرت اهيت. هنا لا، هنا كده بعد ما انا خلاص احطها تخمر. هنا كده كنت جبت لكم المقطع ده من فيديو تاني، انا كنت مصوراه لان المقطع اتمسح مني. هنا كده بقول لكم هي خمرت اهيت، انا حطيتها وفردتها في الصينيه. ولازم تغرزيها بالشوكه عشان ما تقبش معاكي، تبقى عامله زي العيش الفينو، تبقى زي البيتزا اللي بره رقيقه. هنا بغرزها جامد بالشوكه، وبعد كده بحط عليها الصلصه. هنا كده الصلصه ديت بعد ما استوت انا حطيتها في الخلاط، بردت وحطيتها في الخلاط، وحطيت عليها معلقه صغيره توم باودر، معلقه صغيره بصل باودر، معلقه صغيره ملح، معلقه زعتر صغيره، معلقه بابريكا، ربع فلفل اسمر، ربع معلقه فلفل اسمر، و3 معالق زيت كبار. هنا كده الصلصه ديت طبعا الكميه دي كبيره كيلو، فانا بعينها في الفريزر، باخد منها كل ما عاوز للبيتزا، مش كل ما اجي اعمل بيتزا اعمل صلصه جديده. زي ما انتم شايفين كده انا بحطها على العجينه وهي نيه لسه الصلصه، واحط طبعا عليها الشاورما والزيتون. طبعا ببقى حطها في ميه سخنه عشان يطلع الملح اللي فيه. هنا كده معلش المقطع بتاع ان انا بحط الشاورما والزيتون اتشال، حطيته في الفرن الاول وخدت لون زي ما انتم شايفين من الجنوب، وبعد كده بدخلها تاني الفرن، احط عليها الجبنه الموتزاريلا والجبنه الشيدر. يعني بتحطيها في الفرن على مرتين، بتحطيها الاول الشاورما الاول بالزيتون، وبعد كده بتاخد لون وبتستوى، بتعرفي ان هي خدت لون من الجنب، وبعد كده بتحطي عليها الجبن، بتدخليها تاني في الفرن عشان الجبنه تبقى مطه معاكي. لو انت حطيت الجبنه في الاول الجبنه ما بتمطش معاكي وبتبقى ناشفه وبتنشف في الفرن كده زي ما انتم شايفين اهيت. ما شاء الله عامله لي نص كيلو، عامل بيتزا كبيره زي ما انتم شايفين اهي. مطه الجبنه عامله ازاي انا بوريها لكم اهيت. الجبنه كده بتمط معاكي احسن لو انت حطيتيها في الاول. وبوريكم ان خبيز البيتزا من تحت اهيت حلو، تبقى مصفرة يا دوبك من تحت. بس لو انت حابه تبقى ناشفه سيبها في الفرن شويه. بتحطي البيتزا صح ان انت تكوني مسخنه الفرن قبلها، وتكوني معليها على اخر درجه، وبتحطي البيتزا العجينه بالصلصه مثلا الشاورما، او لو انت حاطه شاورما وحاطه فلفل وزيتون وبصل والكلام ده، بتحطيه يستوى الاول، تستوى تاخد وش، وبعد كده بتطلعيها تحطي لها الجبن وتحطيها على الرف في الشوايه، تطفي الفرن وتحطها في الشوايه بس يا دوبك، وبتحطها على الشوايه يا دوبك تاخد بس الجبنه تسيح، ما تاخدش لون. لو خدت لون مش هتبقى بتمط معاكي وتبقى ناشفه معاكي. لو عجبك الفيديو ما تنسيش بلايك واشتراك وتفعيل الجرس. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.